شباب وبنات؟ اليوم حنسوي مجموعة صاروخية. احنا معنا block redstone وحبات redstone، ال lever، piston، ال slime وال dirt. طبعا الآن راح ابنيها. طبعا اول شي نحط هذا السلايم، نحطه، نحط السلايم هنا، السلايم هنا، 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 وهنا، وهنا. خلاص، من السلايم صار block ال redstone. نحط block ال redstone هنا وهنا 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 هنا وهنا، ونحط حبة redstone هنا وهنا وهنا وهنا. طبعا نحط هذا هنا، طبعا نحط هذول هنا، نحط هذول هنا، واحدة، اثنين، هذول نحطهم هنا، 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 هنا. ايوه، احنا نجيب هيتا بالعكس، هيتا وهيتا وهيتا بالعكس. غلطت، هاي بالعكس، بس بالعكس. ايوه صح، ايوه. نحط هدول هنا، ايوه، نحط هدول هنا، وهاي هنا، وهاي هنا، وهاي هنا، وبعد هاي هنا، بعد هاي، بعد هاي، بعد هاي هنا، بعد هاي هنا، بعد هاي هنا، بعد هاي هنا، وبعد هاي هنا، وبعد هاي هنا، بعد هاي، بعد طبعا هاي كلهم هنا. أيوة، كلهم هنا، أيوة. وخلصنا من حطوا like واشتراك في زر التنبيهات، و bye bye bye.